نادر نادر يا بوس نادر نادر. ايوه هلا. انا بقفل المايك تمام. اوكي عندي المايك ها. ابغى اقفل المايك عشان الاغاني. معاد ايوه معاد. شوف حلوة هنا وجه حلو. اديني وجه. فرق حلو اديني وجه. لا سعودي سعودي من هو انت؟ لا باكستاني. دوبك تعرف حسن سعودي غاني. واحد يموت بالطاووس. انا ما قلت الا دقيقة بول قابلنا بعض في السوق قبل 11 سنة. طيب لا دقيقة انت الحين تقرب لي؟ يب. انت تعرف انك تقرب لي؟ يب. طيب ليش تكمل معنا تبغى؟ انا هكر. انت البوت الهكر. سحب الكلام بالبقر. مال ياخذ حتى ابن القحوة طرد. قايلين هم الطرف هذول يا رب. كري مني والله انا كنت عني اقسم بالله كنت نازل ربي مدمر. وانت نادر بقى شوف كيف يشيل سلاحه يكون احسن. وربي لا تبلع الصوت يا اطلع وربي لا يبلع الصوت وربي اطلع اقسم بالله تفرق وزين اعطوك بالشلو. وربي لا تبلع الصوت ودخل واحد. ما طلقت في راسي يا شيخ. كل زق ابلع وربي تبلع الصوت. اثنين ثلاثة. يلا يلا بس أنا لا لا والله انك بوت يعني. اول مقطع في تيك توك نكتب رقم واحد بوت. نادر تسجل مقطع في التيك توك. ها انا قاعد اصور الحين. حتى انا عندي مقطع في تيك توك. عندي مقطع حق ايمن انا وايمن. بالله انا يلا يلا عشان نادر كذا ابغى الدعم يوسف احمد من انا معانا نادر قلبت مشهور يا الزباب قال لك يا ماما قاعد يا جماعة نادر فوق العمارة. نادر يا بوت يا احمد
يا اخي انا عندي لاج. ايش فيك انت؟ عندك لاج. عندي لاج يا رجل. عندك لاق وربي مو الحال. يما ما في سلاح. اسمع طيب اسمع البوك تبغاني بشلك. يا والله عيب عليك يا رجع يا رجع. عيب عليك يا شوف دمه شوف دمه. شوفوا دمه. شوف والله ما